السلام عليكم. اليوم on va essayer de réaliser un tiramisu plutôt. بسم الله. عندي ست حبات تاع البيض. On va essayer باش نسيباريو le blanc من le jaune. ست حبات تاع البيض. بيض le blanc tout de suite نغطيوه. كاين اللي باش نطلعوه من بعد en neige ان شاء الله. كاين اللي يديروا له une petite pincée de sel، كاين اللي يديروا له une goutte تاع القارص، كاين اللي يديروه في congélateur aussi. في congélateur يطلع rapidement بعد ان شاء الله. Bon، ست حبات تاع البيض تاعهم لهنا، صفار تاع البيض. ندير له 5 cuillères تاع السكر، وحده، زوج، ثلاثة، أربعة، خمسة. اللي يحب يدير 4 cuillères y a aucun problème، اللي يحبوا يديروا 3 cuillères y a aucun problème، c'est une question de goût. Pour un diabétique c'est sûr certain ماشي راح نديرو 6، نديرو moins. بسم الله. دوكا نطلعو le jaune d'œuf تاعنا. الفرماج تاعنا ماسكاربون 100 غرام. الا ما عندهمش ماسكاربون كيما اليوم انا ما صبتش mascarpone، alors j'ai acheté du Philadelphia. Philadelphia عندي 100 غرام، نحط هنايا 100 غرام، نبدا نطلع فيهم غير بالعقل aussi. Bon، le jaune d'œuf تاعي صفار تاع البيض مع السكر، مع ست حبات صفار تاع البيض، خمس مغرفات تاع السكر، مع 100 غرام تاع fromage mascarpone ولا فيلادلفيا ولا فروماج اللي يكون عندكم على اليد. انا طلعناهم، دوكا نعاود نولي لكم ان شاء الله باش نطلعوا la crème 35%، la crème fouettée. La crème 35% تاعي هاي لك. هنايا عندي 473 مليلتر، يعني قريب نص لتر ماشي. Le plateau اللي راح نديرو شوية كبير على كل حال ليا، mais راح نمد لحبابي ولا لجيراني، je peux pas ناكل le tout وحدي. بسم الله. دوكا نطلعو la crème 35% تاعنا. بسم الله. هاي ليك، elle est vraiment réussie. هاي ليك. Bon، طلعت tout à l'heure الصفار تاع البيض، ودوكا طلعت la crème 35%. La prochaine étape ان شاء الله، l'étape الجاية واش نديرو؟ هاد la crème 35% ندخلوها مع ان شاء الله مع l'appareil اللي بريبارينا من قبل هاوليك، mais à l'aide d'une spatule et doucement, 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 doucement. Je vais prendre là. La crème تاعي اللي طلعتها هاي ليك réussie، ما تسيل ما والو، تشوف فيها كيفاش دايرة. نحط شوية هكذا doucement doucement et je commence à mélanger à l'aide de la spatule، غير بالعقل délicatement. حتى نكوبري كامل كامل كامل. هايلك غير بالعقل. دوكا من بعد le blanc d'œuf اللي درناه في ال congélateur باش نطلعوه من بعد، دوك هذاك يزيد يشد bien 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 l'appareil اللي نوجدو فيه. Même la couleur تتبدل شويه، على كل حال c'est tout à fait normal. الصفار نزيدو le blanc d'œuf، c'est sûr راح تبدل la couleur. Le tout من بعد ان شاء الله نعاود نديرو في le grand bol. Sur le côté تقدروا تشوفوا، راكم تشوفوا هنايا كاين même la glace، ça dérange pas du tout، bien au contraire ça va aider، راح يعاوننا باش le blanc تاعنا يطلع لنا مليح ومناش. بسم الله على بركة الله. معناتها بلا ونجح حاولك ما يسيل ما والو، ويدير دائما des petits pics. نضربهم لكم voilà la même opération اللي درناها من قبل. نجيبو le blanc en neige هذايا اللي درناه نخلطوه مع l'appareil الاولاني، toujours à l'aide de la spatule ان شاء الله. بسم الله، هاوليك ما يسيل ما والو. ها faut mélanger avec l'aide de la spatule doucement, doucement et délicatement. Et voilà, هاي لك la crème تاعي راهي واجده اللي راح ندير بها la tiramisu. On va réserver ça. نوجدو le café تاعنا، كاين ناس اللي وجدوه قبل، كاين ناس اللي وجدوه من بعد، نوجدوه نديروه يبرد ونعاودو نولي لكم ان شاء الله. دركا نديرو le montage. وجدت tout à l'heure القهوه هاي لك، درتها في un récipient، نحطها juste à côté راح نستعملها. Les biscuits langue de chat هاوليك، هادو تعرفوهم كامل، راني درتهم في un contenant باش يجوني ساهلين. ها l'appareil تاعي تاع من قبيل اللي وجدتو هاوليك واجد. Bon la tiramisu كاين ناس لي يديروا directement les biscuits ومن بعد يبداو يديروا في la crème. انا personnellement نحب ندير شويه la crème. ونسي باش ما نمسوش بال papier cellophane la crème باش ما طلعناش ما تلصقناش الفوق تاع les langues de chat. دوكا نديروه في الفريجيدار ونخلوه 24 heures. غدوه ان شاء الله باذن الله le deuxième jour تاع رمضان اني نخرجها ونقسمها قدامكم ونشوفوها. السلام عليكم. السلام عليكم. بسم الله، رانا رجعنا le lendemain بعد 24 heures. خليت le tiramisu في فريجيدار او خرج السنيوه. دوكا نحيت لها ال papier هذاك سيلوفان اللي كنت مغطي بها avec l'aide d'un couteau. On va essayer de couper كيما تقطعوا القلب اللوز. On va essayer juste avec un morceau pour voir qu'est-ce que ça donne, إن شاء الله. هيك voilà le plateau تاعي نديرو de côté. Le tiramisu تاعي هاوليك. كيما قلت لكم البارح، moi je saupoudre à la dernière minute. ندير شويه هذيك هنايا تاع الكاكاو. Et voilà. شهية طيبة. السلام عليكم، à la prochaine.